الاسير بقى قال له ايه؟ في الجنوب مدينه ملوكها من الذهب والفقير فيها اغنى من اغنى ملوك اوروبا. من ضمن رجالته كان في واحد اسمه سيبستيان سمع حكايه من اسير. بس ثانيه واحده بس، هو مين اصلا سيبستيان ده؟ زي ما قلنا سيبستيان هو كان واحد من رجاله فرانسيسكو بيزارو، بس علاقتهم اتوترت بعد ما طلع لوحده في جوله استكشافيه ناحيه مدينه اسمها كيتو اللي هي الاكوادور حاليا من غير موافقه فرانسيسكو، واستولى كمان على المدينه. جه فرانسيسكو بيزارو لما عرف الموضوع راح عين اخوه الصغير حاكم على نفس المدينه، كده بقت المدينه ليها 2 حكام. سيبستيان في الوقت ده سمع عن اسطوره الدرادو وملك قبيله المويسكا، وكان من اوائل الناس اللي حاولوا الوصول للمنطقه دي واستكشافها، وقدر يوصل للبحيره اللي احنا كنا كتبنا اسمها على الشاشه تحت. تخيل بقى ايه اللي لقاه.